اللي اتعرض للتعذيب والاهانه انت، بس اللي انا بعمله ده هو الضمان الوحيد ان اللي حصل ما يتكررش تاني. ازيك يا سيد؟ نحمد الله يا استاذه. اقعد. ما تنطقش خالص. انا ساكت اهو، انا اتكلمت. انا عايزك صنم، عايزين نخلص من المشكله دي. شفت ده يا استاذه؟ وده ايه علاقته بينا؟ انا اول مره اعرف انه بقى كفيف، وسالت فعرفت انها حادثه حصلت له قريب. وبعدين؟ انا عايز اتنازل عن القضيه يا استاذه. ليه؟ الراجل خد جزاءه خلاص، ويمكن اكتر شويه. خلاص بقى، المسامح كريم. هو حضرتك شايف ان القضيه من حقك ان انت تتنازل عنها او ما تتنازلش؟ يا استاذه، انا اللي تعرضت للتعذيب، وانا شايف يعني انه خلاص بقى مفيش داعي. بص يا سيد، انا هجيب لك من الاخر عشان انا ما عنديش وقت اضيعه وعندي ناس جوه. اللي اتعرض للتعذيب والاهانه انت، بس اللي انا بعمله ده هو الضمان الوحيد ان اللي حصل ما يتكررش تاني. انا رافعه قضيه عشان احمي الناس، ولو انت عايز تتنازل انا هكمل وهستدعيك للشهاده، واوعدك بقى ساعتها ان مش هتبقى قضيه تعويضات ومصالحه، لا انا هسجنهولك وعايزاك تشهد شهاده زور، يعني لو صعبان عليك قوي كده عشان هروح سجنك معاه.